معاك انت. هي معك انتي. انت انت. ايه انتي. انت مع من انا باغا ندي ونجيب اليوم في الهضرة. عافاك. تا انتي باغي نجيبك في الهضرة. لا ما حط داكشي اللي في يديك واسمعني مزيان. تا انتي اسمعي لي مزيان. انا شنو غادي نقول لك وما تحكمش عليا من اول نظره. تا انتي باغي تعرف الاول شكون انا؟ انا اسيدي مغربية مسيحية. تا انا مغربية ماشي مسيحية. ايه مغربية مسيحية، امنت بالمسيح، كنت عايشه في وسط عائلة مسلمة ومازال فيها المسلمين حتى لدابا، وديما كنطلب من الله باش يوريهم الحق. ولكن كاينه حاجة اخرى كتفرح مزيان فيهم اللي هو حتى هو ولا مسيحي من بعد ما سمع الانجيل اللي غيره. انا وحده من المسيحيين وكنعرف بلي المسيحيين كاينين في المغرب، يا خدامين فيه نيت وكاين اللي خرج منه. واخا حنا ديما متبوعين على حساب تغيير الدين، ولكن الهنا اله زوين. احنا المسيحيين المغاربة كنعيشوا عيشه عادية بحالنا بحال كاع المغاربة، كنحبوا المغرب، كنحبوا المغرب ونموتوا عليه، وموجودين نعاونوا يزيد لقدام، وقانون البلاد فوق راسنا وكنديروا به. كيفاش؟ ما كنتش كتعرف باللي كاينين المغاربة مسيحيين؟ ايوا كاينين. ما كنتش عارفه صراحة. كاينين وانا وحده منهم. ايوا متعرفين. وعلاش؟ واش كاينه شي حاجة خير من الاسلام؟ راني من الاسلام عرفت المسيحية. شوف عافاك شنو تقال على المسيح وانت تفهم. كتسولني كيفاش امنت انا بالمسيح، راني جاية في الهضرة. بغيتي تعرف اكثر؟ واخا وبلاتي وبشويه بشوية. واخا بلاتي. زيد. شنو؟ شحال عطاوني ديال الفلوس؟ وسهلوا ليا في شي فيزا ولا دبروا ليا على شي راجل قاوري يخرجني من القهره. لا عطاوك ولا مرا شهبه لخويا المسيحي تهلا فيه وطلع بها الوريقات. لا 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 خويا راك غلط. راني كنفهمك، حيت حتى انا كنت في شي وقت كنفكر هكا قبل ما نعرف المسيح، وملي شفت والله كيفاش خوتي المغاربة امنوا حتى هما به، طيقت باللي هادشي كله راه ما كاينش، راه كل واحد فينا وكيفاش امن بالمسيح. فينا اللي لقى باهم اصلا مسيحيين ولا حتى هو مسيحي، وكاين اللي سمع على سيدنا المسيح واختار يتبعه، وكاين اللي براسو تكلم ليه وراه طريق الحياة. كل مغربي مسيحي وعنده قصة كيفاش قبل المسيح. راه ما كاين حد اللي حط السيف على رقابينا ولا المسيحية بززها علينا. اشنو قلتي؟ ما تزربش عافاك وتحكم. كيف ما قلت لك راه لا بفلوس ولا بملك ولا بفيزا تغرر بينا، ولا فينا اللي عرف مسيحيين ولا قور، راه حنا اللي بغينا واختارينا. ايه هي ما قلتي عيب، ما قلتي عيب، راه عندك الحق في هذه. من النهار اللي جينا فيه الدنيا تشارجينا وعمروا لينا الراس وبالكذوب بناو لينا حيط ودرقوا الحق وغرقوا الساس. يا ما سمعناهم يقولوا الانجيل محرف وكلامه مغشوش ونقدروا نثبتوه. يا ما قالوا لنا عيسى غير نبي، واللي يقول عليه سيدي ربي كافر ما عنده ايمان. يا ما سمعناهم يقولوا راه الله غفور رحيم ولا شديد العقاب، ومنه ما عندنا هروب. شديد العقاب ما فهموناش ولا خلاو اللي يفهم باللي راه بنادم عند الله محبوب. وحتى حنا المسيحيين ما سلمناش من الفهم من بعد الايمان ديالنا. شحال قالوا لينا ياك ما يا القومان حليتوا عينيكم على كنيسة وناقوس ورهبان. صح، من النهار اللي حلينا في عينينا وفدنينا صوت الاذان، الصلايه والوضوء، قيامه رمضان، العيد الصغير والعيد الكبير، هذا ما كان. حنا كبرنا وعرفنا نميزو، وكاين اللي فهمها من القران وريبنا ذاك الحيط اللي كان، والنور شرق في حياتنا في بلاصة الظلام. الحق لينا حنا بان، وعرفنا سر كان مدفون من هذا زمان، باللي المسيح اتصلب على ود الانسان. وكما جاء ادم اول بنادم ودار الذنب وتفرق على الرحمن، جا المسيح وصالحنا ورجعنا للامان. هادشي ماشي بصح. حنا المسيحيين كاين اللي تعرف فينا في وسط العائلة الكبيرة والصغيرة والصحاب والخلان، وبسبب الفكرة المغلوطة على المسيحية يا ما من مسيحي تكرفس وتهان في وسط حبابة وناسو ولقى المحان، وبزاف منهم اللي شافوا فيه بشوفه ناقصه، وكاينين اللي والديه سخطوا عليه كاع وقاطعوه، ومن بعد شافوه غيطير بالفرحه سامحوه. ودابا شنو قلتي؟ شنو قلتي من بعد ما كلامي سمعتي؟ بغيتك غير غير كتخربقي. تعرف باللي حنا كاينين. واش بغيتي تعرف علينا اكثر؟ ايوا لا. اسيدي ما عليك غير لينا ديما تحضر. نتلاقاو مش المرة هتحضر. الجاية. ما تنساش توجد شي براد مشحر. باش نديرو براد مشحر، علاش لا، ولكن خصنا نتفاهمو هو الاول. هاد السيدة هاديك كما سمعتو الخوت قالت لك كانت مسلمة وكتبوا عليها وامروا ليها راسها ما نعرف باش. ايوا دابا بان ليها الطريق، بان ليها الطريق طريق الى كابول. ما عرفتش ديك الطريق هو ما عليناش. المهم انا نقول الرأي ديالي، الرأي ديالي الصراحة هادشي جديد وكيف بالنسبة لي كيضحك، شنقول كيضحك وصافي. انا راني جاني كيضحك. علاش؟ حيت واحد كان كيآمن بواحد الحاجة وبدلها، بغى يبدلها مشى لواحد الحاجة أخرى وكيقول بأنه 100% متيقن منها. شنو هو الدليل بأن 100% بأنها صحيحة؟ هذا هو أول حاجة خصنا نعرفوها باش نشربو أتاي معاها. شكون اللي قال لك بأن داكشي اللي كتآمني به دابا 100% صحيح؟ هذه أول نقطة. ثاني نقطة خصنا نعرفوها، شنو هو السبب الرئيسي اللي قال لك بأن الإسلام إسلام غلط غير صحيح؟ خاصك تجيبي لنا دليل على أنه غير صحيح، يعني دليل من التاريخ كيثبت بأن الإسلام قال شي حاجة كذب. هذه أول حاجة، يعني الإسلام كيقول شي حاجة واحد من التاريخ من بعد الإسلام غيكذبها ولا في نفس المهم كما هكا كتكون. مثلا انت قلتي شي حاجة انا قلت لك لا كذب، يعني باش نقول لك انا كذب خصني نجيب شي حاجة اللي صحيحة، هذه ما جابتهاش. المهم ندوزو عليها. ثالثا القصة ديال المسيحيين بأنهم شنو هو يعني الهدف ديالهم، علاش كيتركز الإيمان ديالهم في هاد المسيحية بصفة عامة. نعطيكم خلاصة، الإيمان ديالهم كيتركز يعني الأركان الإسلام، حنا عندنا واحد الأركان كتبعوهم، هذوك هما اللي كيخليوك بأنك مسلم. شنو هو الركن الرئيسي ديالهم اللي كيتفقوا عليه كاع المسيحيين؟ هي قالت بأنه المسيح جا باش يحيد لنا سيئات، يعني آدم دار واحد الخطية، يعني كان في الجنة ودار واحد الخطيئة والله رسل الأرض، وحنا كاملين مازال عندنا ديك الخطيئة مكتوبة علينا حيث هو هبط الأرض. وإذن خصو المسيح يجي باش يموت على الصليب، ضروري جدا خصو يموت على الصليب. علاش؟ باش يتمسحوا لنا الذنوب وداك التخربيق اللي كان دارو آدم هو الرئيسي. حنا في الإسلام عندنا ما يمكنش هذه أولا، يعني كل واحد كيتحاسب للأعمال ديالو. انت الأعمال السيئة اللي درتيها كتحاسب ليها انت، ما كيتحاسبش عليها ولدك. مثلا انت درتي شي حاجة واللي ما عندوش علاقة بداكشي اللي درت انا، يعني باش جا عيسى ومات على الصليب على الذنوب الخطايا ديالنا ما عندهاش حتى شي معنى. متفقين على هادي؟ اوكي. هاد الكلام هذا اللي حنايا كنقولوه بانه منطقيا ميمكنش يعني العمل ديالك يتحاسب عليهم بحد اخر. عندهم حتى هما في الانجيل كيقولوا بان اي واحد كيدير شي خطيه فهو مسؤول عليها، والابن اذا دار شي خطيه هو مسؤول عليها. فاجوا معنا نشوفوا اش كيقول الانجيل على هاد القضية هادي، واش متفق معنا في الاسلام ولا ما متفقش. ماشي كما كتقول هاد السيدة هادي. donc الانجيل شنو كيقول؟ قال اللي كيدير الخطيئة هو اللي غيموت. الدري ما كيتشاركش في الخطيئة ديالو مع الاب ديالو، والاب ديالو ما كيشاركش الخطيئة ديالو مع الولد ديالو. يعني كل واحد مسؤول على الخطيئة ديالو. هادي في إزكيال 18:20 من الإنجيل. يعني الإنجيل كيتفق مع هادشي اللي كنقولو حنا في الإسلام، كل نفس يعني كيتحاسب على الأفعال ديالها. يعني فاش حنا كنقولو هاد الهضرة هادي، يعني ما عندهاش، يعني المسيح ما عندوش علاش يجي باش يموت، يعني الخطيئة ديال البشرية، يعني هادي ما كاينش منها. donc الا قلنا حنا هادي يعني صافي، يعني هي ما خصهاش تبقى مسيحية، يعني ديك الفكرة هي اللي مركزة عليها وبانية عليها الإيمان ديالها بأنه جا مات باش يحيد لنا الخطيئة ديالنا. الإنجيل كيقول بأن الابن ما كيشاركش الخطيئة ديال الأب ديالو، والأب ما كيشاركش الخطيئة ديال الابن ديالو. هذه من جهة. ما قالوا لنا عيسى غير نبي. نزيدو حاجة أخرى، في المسيحية كيقولوا بأن عيسى ماشي غير نبي، حنا كنقولوا هو غير نبي، فهي قالت بأنه ماشي غير نبي، هو أكثر من نبي. واخا نشوفوا الإنجيل شنو كيقول، يعني هو عيسى نفسه شنو كيقول. يعني هي كتآمن بأنه أكثر من نبي، هذه غير إيمان، ولكن الدليل في الإنجيل كيقول بأنه غير نبي. يعني هذا هو التسطير ديال الناس، كيآمنوا في حاجة ما كيناش في الكتاب أصلا، يعني هما كيآمنوا في حاجة ما موجوداش في الكتاب. يعني هذا هو الحماق بعينه، هذا هو اللي يخلي الناس يعني كيآمنوا في حاجة ولكن في الكتاب كتقول حاجة أخرى، وكيقولوا بأن المسلمين كيغالطوهم، غير متفقينش معاهم في نفس الفكرة. ولكن حنايا المسلمين كنرجعوا للكتاب ونشوفوا واش قال. إذا الكتاب اشنو قال هو اللي كيحكم بيناتنا. يعني هنا القرآن كيقول قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين، فحنا خصنا نشوفوا البرهان ديالهم واش داكشي اللي كيقولوا بصح ولا لا. donc الإنجيل جون، كتاب جون 5:30، أنا نديرها لكم في الوصف إلا بغيتو تشوفوها من بعد، ندير لكم كاع الآيات باش تشوفوهم من بعد. هاد الآية ديال جون 5:30 اش كتقول؟ كتقول بأنه عيسى، يعني عيسى كيتكلم على راسو، كيقول للناس كاملين المسيحيين المغاربة وكلشي، كيقول لهم أنا ما نقدر ندير والو، أنا ما نقدر ندير حتى حاجة، كنحكم باش كنسمع، والحكم ديالو عادل، ما كيديرش داكشي لراسو، ما كيديرش داكشي بالإرادة ديالو، ولكن بالإرادة ديال الخالق اللي صيفطو. ولكن بإرادة الخالق اللي صيفطو. donc كيقول لهم بأنني أنا بوحدي ما نقدر ندير حتى حاجة بالإرادة ديالي، أنا كنحكم كما قال لي الإله نتاعي، إذن الحكم ديالي عادل. يعني نحن متفقين معه، يعني هو كيقول بأن الحكم ديالو غيكون عادل. علاش؟ حيت الإله هو اللي قال ليه كيفاش تحكم، كيفاش تحكم، يعني القرارات وداكشي، يعني كيتبع الإرادة ديال الله، يعني ماشي الإرادة ديالو الشخصية، الإرادة ديال الله اللي صيفطو، اللي أرسله، يعني صيفطو للناس. اش كنفهمو من هاد الآية هاديك؟ يعني هو بمجرد نبي كأي نبي، يعني هو فاش كيجي الأنبياء كاملين ما يقدروا يديروا حتى شي معجزة عن طريق الإرادة ديالهم، يعني حتى هو نفس الأمر، ما يقدر يدير حتى حاجة بالإرادة ديالو، إلا إذا كان الإرادة ديال الله قال له اش هدير واش هدير. مزيان حنايا مسيحيين مغاربة كنهضرو معاهم بالدارجة كيفهمونا، يعني حنا خصنا ندرجو معاهم، واخا الإنجيل بالإنجليزية حنا ندرجوها سيدي باش نفهموها. دين المسيح كيقول أنا ما نقدر ندير حتى حاجة من الإرادة نتاعي، يعني الله هو اللي كيقول ليه اش دير واش دير. علاش حنا كنقولوا بانه مجرد نبي؟ علاش؟ يعني هذا هو البرهان من الانجيل كاش يقول. ولكن شنو هي كتقول؟ هي كتقول بانه ماشي غير نبي، هو فوق نبي. الا كان هو فوق نبي فعلا راه خصو يدير الحاجات المعجزات يديرهم بالارادة ديالو، يعني هو قادر بلا ما يحتاج حتى شي واحد. مثلا بغى يدير شي معجزه يحيي الموتى ما يحتاجش الارادة ديال الله، يعني الارادة ديالو غيكون قادر انه يدير اي حاجة براسو بوحدو. هذاك هو اللي كيخليه بانه اكثر من نبي، وهذا ما يمكنش. الله هو الوحيد اللي عنده الارادة يدير اللي بغا. يانا سمعناهم يقولوا راه الله غفور رحيم. قالت بان كنقولوا بان الله غفور رحيم، وفي التالي كنقولوا شديد العقاب. ولكن اخوتي حتى في المعتقد ديالهم المسيحية حتى هو نفس الامر، كتلقى بان كاين النار، كاين الجنة وكاين النار. يعني علاش؟ الا كان فعلا الله غفور رحيم ديالهم، يعني الفهم ديالهم كاين ديما الله غفور رحيم، كاين الله ديالهم كيما الاله ديالهم ماشي شديد العقاب، ما كاينش العقاب. يعني نفترض انه ما كاينش العقاب كما هي كتامن، يعني هذا غير ايمان. اما الا جينا نشوفوا الحقيقة اللي كاينه في الكتاب، كاينه جهنم كاينه نار. علاش كاين جهنم؟ يعني كاين عقاب. الجهنم راه حتى هي انه مشروحه شنو هو اللي يكون فيها، وهذه وهذه وهذه. donc هذه حتى هي زلقات فيها. انا كيجيني الضحك باش كنجاوب على هادشي هذا، كيجيني يعني الله كيجيب الضحك. المهم خليكم نزيدو نكملو. راه بنادم عند الله محبوب، وحتى حنا المسيحيين ما سلمناش من الفهم من بعد الايمان ديالنا. شحال قالوا لينا ياك ما يا القومان حليتوا عينيكم على كنيسة وناقص. هذا ما كان. حنا كبرنا وعرفنا نميزو، وكاين اللي فهمها من القران. دابا هي قالت بان كبرات مسكينه، كبرات زعما وبدات كتميز، يعني بدات كتعرف الحاجة اللي خايبة حاجة اللي غلطه. دابا هي قرات وفهمات وتحولات، ولكن ما قراتش هي داكشي اللي كاين في الكتاب ديالها، هي غير كتامن مسكينه. هي كتقول انا امنت، يعني غير قالوا ليها وامنت. هذا باش واحد قال لك راه واحد شي حاجة راه فين وقعت، وهادي وهادي وقعت. جات هي قالت والله، قل والله، قلت ليها بصح، وصافي تاقت بيا. يعني هذا هو الايمان ديالها دابا، اي حاجة كتسمع كتثق بها. ماشي مشيت تقول لي ديني نشوف، خصني نشوف اش وقع، يعني خص الدليل. يعني الدليل هو الكتاب شنو كيقول. هي ما قراتش الكتاب، ولا قرات الكتاب غتلقى راسها بانها كتناقض راسها 100%. كاين تناقض كبير في الكلام، وهذا السبب ديالو هو انها غير كتامن، ما كتقراش، ما كتشوفش اش كيقول الكتاب. زيدو واحد النقطة قالتها هي أن المسيح تصلب على ود الإنسان. هذيك تصلب على ود الإنسان، يعني هو دارها لينا على قبلنا. مسكين ظريفة السيد، على ظريف درافات وطاقت مشكلة. هذا هو يمكن هذا هو الحاجة اللي خلات هاد الإنسانة أنها تآمن بواحد الطريقة يعني غريبة جدا، خلاتها تآمن بأن كل شيء كيتقال صحيح. غير سمعت بأنه مات على ود الإنسان قالت هادشي ظريف، هادشي زوين، هادشي حلو، مسكين دم وكذا وداكشي كله علينا هنا، هادشي ظرافة هادشي. المهم حنا نجيو نشوفو الواقع اش كيقول البرهان. حنا كنهضرو بالبرهان، كنهضروش انا كتامن، انا كنامن. يعني الا بقينا كنقولو بهاد الهضرة هكا ما كنشوفوش شنو كيقول الحق، البرهان، الحجة اش كتقول. خصنا نتناقشو يعني. الحجة، الحجة ضد الحجة، ماشي إيمان ضد إيمان. دابا مسكينة كتآمن بأي حاجة. المهم حنا نشوفو شنو كيقول الإنجيل. الإنجيل كيقول الأخت عتيقة، الأخت عتيقة، مغاربة مسيحيين، اش كيقول الإنجيل على ود المسيح تصلب؟ OK علينا، OK مسيحيين، اجيو نشوفو اش قال المسيح فاش كان غادي يتصلب. اشنو قال مسكين؟ قال لك فاش كان غادي يتصلب دعا الله، دعا الله باش دعا الله وبكى، بكى مزيان، بكى لمن؟ بكى اللي صيفطو، اللي دوينا عليه، يعني بكى مزيان لهذاك اللي صيفطو. شكون هذاك اللي صيفطو؟ هذاك اللي صيفطو هو اللي قد به، يعني اللي عنده الإرادة. هو مسكين ما عندوش الإرادة، كيبكي ما قادرش، ضعيف، كيدعي الله. كيقول هذه الدراري في الآية Hebrews 5:7، غنديرها لكم في description اللي بغى يقراها. Hebrews 5:7. المسيح بدا كيبكي كيدعو الله، هو اللي قادر ينقذو من الموت. بدا كيبكي وكيدعي، كيبكي وكيدعي، كيبكي وكيدعي، والله سمع له الدعاء ديالو. يعني فاش الله كيستمع الدعاء ديالك وانت كتبكي كدعي الله باش ينقذك من الموت، حيت انت في واحد يعني غادي تموت، كدعي الله باش ينقذك من الموت، والله سمعك. اشنو معناتها هادي؟ اشنو المعنى ديالها؟ يعني الله سمعك، سمع لك الدعاء ديالك، يعني استجاب لك. يعني هو وراه واحد الإحساس تسليم، يعني هو سلم راسو كليا، يعني كأي واحد يعني كيكون كيسجد وكيصلي كيطلب الله، يعني بواحد الخشوع، واحد الخشوع تام، والله استجاب له. يعني الله استجاب له قال ليه يعني صافي. يعني فاش الله كيستجب للدعاء ديالك بواحد الطريقة بالخشوع، الله استجاب له حيت هو نبي، استجاب لدعائه. هنا في القرآن كيقول لك وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، يعني هو ما ماتش. وها انت في الإنجيل كيتثبتوا بأنه ما ماتش، كيقول لك هو كان كيبكي وتخشع في الدعاء، كيقول له الله أنقذني من الموت، يعني ما تخلينيش نموت بالطريقة هذه وهذه. المهم الله استجاب ليه. المهم نتوما شفتو معنا الخوت، ما نمشيوش معاهم في الطريقة ديالها، يعني إيمان وداكشي. هنا كنشوفو واش كيقول الإنجيل، والإنجيل يعني كيتفق 100% مع القرآن. هي كتبغي تآمن بشي حاجة ما كايناش، كتقول بأنه مات، ولكن هو ما ماتش، في الإنجيل ما ماتش. هانتوما شفتو معنا، سمعتو معنا. إذا يا أختي المسيحية أنا كندعوك الإسلام عوض سوء الفهم ديالك للدين، هاد الدين كندعوك للطريق يعني صحيح، ماشي هي هاديك، فيها واحد النوع ديال غموض، فيها واحد بزاف ديال المشاكل ديال التناقضات وداكشي، كاين بزاف التناقضات. حنايا غير جاوبناها على قدر، عطيناها غير داكشي السطحي، اما كاين مازال ما يتقال، كاين بزاف ما يتقال. Donc الخوت اللي عجبو الفيديو ديروا لينا واحد partage ليهم باش يسمعوا لهاد الرد من مغربي مسلم ماشي مسيحي. بغيناهم يسمعوا لينا حتى حنا كما حنا كنسمعوا ليهم. حنايا سمعنا لكم حتى نتوما سمعوا لينا. كتقولوا لينا باننا ما قريناش وهذه، وانهم يعني رغموا علينا الاسلام و bla bla bla. هادشي ما مشي بصح، كل واحد حر، حتى واحد ما كيفرض علينا نمشيو للمساجد، هادي ما كايناش. يعني هادشي كامل المغاربة كاملين عارفينه. فوقاش ما كيبغيو يصليو كيمشيو، فوقاش ما بغاوش، يعني هما احرار كيصليو من ديورهم عادي. وحنا الحمد لله حنا مسلمين، عندنا واحد الحاجة اللي مهمة، وهي كنا حنا كنناقشو كنشوفو داكشي بالمنطق اولا. علاش؟ حيت الله قال لنا سوف نريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. يعني اش كيعني هاد الآية هادي؟ كتعني بأنه حنا اللي غادي نكتشفو، حنا اللي غادي نقلبو باش نكتشفو الحقيقة بأن داكشي اللي كاين صحيح. donc هي شنو دارت؟ هي ما مشات اكتشفت، لا، هي غير آمنت، يعني إيمان، يعني غير سمعت وقالت داكشي بصح، يعني ما قلباتش، يعني ما دارتش بحث. ولكن من بعد إلا قراتو هذه غيبان ليها اشنو كاين. هذه حاجة. donc حنا المسلمين ما عندناش شي حاجة سميتها هذاك قالها نتيقو، هذا قالها غادي نتيقو، هذا قالها غادي نتيقو. لا، خاصنا نقلبو مزيان حتى يبان لينا بأنه الحق ونقتنعو، يعني غادي يبان نكتشفوه، وهذه غادي يبان لينا بأنه الحق. وحاجة أخرى بغيت نشير ليها، هذاك brother رشيد، الأخ رشيد كيدافع عليهم، ما فهمتش يعني علاش هو كيدافع عليهم ما كيدافعش على المسلمين. علاش بالضبط المسيحية كيدافع عليها؟ ماشي كيدافع عليها، يمكن كيعجبهم ولا ما عرفتش. المهم هما بيناتهم شي حاجة، هاد المسيحيين المغاربة وديك الرشيد مصور معاهم، يعني كيساعدهم، كيدير لهم الاعلانات وداك الشيء. يعني ديك الاعلانات اللي كيبقى يدير لهم في الفيسبوك راه كلكم عارفين، كل نهار كتشوف اعلان تحط، يقدر يكون غير ب10 دراهم 20 درهم في النهار، غير باش يبان للمسلمين، باش يجاروا، باش يبقى يكومونتيو، باش يتشهروا، داكشي كامل في مصلحتهم. ولكن دبر راسهم، حنا ما شغلناش فيهم. كيسحب ليهم دابا حنا ما غاديش نديرو حنا الفيديوهات ونهضرو، كيسحب ليهم هما اللي كيعرفوا يهضروا، ولكن حنا حتى لا هضرنا راه ما كنمشيوش غير كنهضرو، كنبقاو غير نصيفطو الهضور، حيت اسهل حاجه هي تبقى تهضر وما عارف راسك اش كتقول. هذه هي المصيبه. دابا هي مسكينه كتهضر داكشي اللي قالوا ليها كتقولو، ما عرفاش راسها اش كتقول، واش داكشي اللي كتقول صحيح ولا ماشي صحيح. donc هما حطوها في الواجهه وخلاوها كتهضر كيما بغات، حنا من حقنا نردو عليها بطريقه يعني حضاريه، بطريقه يعني عقلانيه منطقيه، ما غير حنا مكنهضروش غير كيما جات هكاك هكاك. الا بغيتو الخوت يكون شي فيديو جديد على هاد بحال الرد، ولا الا بغيتي شي فيديو جديد الشباب قولوها ليا في comment، وكنتمنى بان تكون استفدتوا معنا. الا كنت غلطت في حاجه يمكن ما عرفتش، راه كلشي كيغلط، وسمحوا لي بزاف طولت عليكم. كنقول لكم السلام عليكم و peace. تهلاو.